أهلا وسهلا ومرحبا بكم متتبعي قناتنا. شاهد بالفيديو أول ظهور لرانيا إزميرالدا بعد وفاة زوجها. شاهدوا معنا تفاصيل الفيديو، ربي يصبرها يا رب. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ça va. حبيت نقول لكم انا لله وانا اليه راجعون. راجلي وحبيبي وكلش اللي كان في كتافي راح، داتو الموت الله يرحمه. صوتي راح عليه ودموعي نشفوا، ما رانيش مليحة. دعولي انا، يدعولي بصبر، دعولي يا ربي صبرني. خلاني صغيرة، هو راح صغير وخلاني بنتي امانه. حبيت نقول لكم دعوا له بالرحمة ويعطيكم الصحة كامل دعوا له بالرحمه. انا راجلي مسكين مات مغدور، مات مقيوس من ال pont على جال الناس اللي ما يعرفوش يسوقوا. راجلي مسكين كان يمشي بالعقل حتى وحده في الموضوع، حتى لقى روحو مرمي وتيتمت بنتي. راني بال choc، راني بال choc، ما رانيش مستوعبة وش صار. راجلي وكلش في حياتي كان معايا البارح، بعد يقولوا لي انا لله وانا اليه راجعون. راه تشوفون عنقوه هكاك في la mort، هكاك هو بارد، وشوف هكاك مانيش قادرة، راني مشوكية. دعولي غير ربي يصبرني. هو راهو في الجنة، راجلي مولا خير، والناس كاع يحبوه، الناس كاع يشهدوا له بالخير، هو مولا خير راجلي، هو راهو في الجنة. انا اللي قاعد نبطاي في هاد الحياة وحدي، خلالي امانة بنتي. هذا ما كانش حبيت نقولكم. ها واش خلالي خاتمه وسلسلة. الله يرحمك يا راجلي، والله يصبرني عليك، الله يصبرني عليك، الله يصبرني عليك. انا مكوية وراني محروقة عليك، انا محروقة والله.